كراج ماهر، كراج ماهر الأسد. سؤال رح تشوفها هلا حاليا. شخص معتبر حاله يا إلهي يخدم هذا الشعب ويكون رئيس لهالبلاد. وال سمعين الحج شو بيحكي؟ 1330 سيارة في طلع السيارات، وهاي السيارات فقط له، يعني مش بس هيك عشان يرفه عن نفسه. بلشنا هاي بيجو يا زلمة، هاي بنشوفها بس بالافلام، والله بس بالافلام هاي بنشوفها. وهاي تا شوف ايه الها جاكات على الارض بحطوها. ايه مرسيدس. هاي يمكن مصفح لأن الباب كتير تقيل. هي شوف لي هون القعدة. والله الأجواء جميلة هون شوي. كبر أهله. شو هاد؟ استنى شوي، بزمر السيارة. شو بتزمر؟ كيف بتزمر؟ بزمرش. ماذا أحتثي أنا وأردوان؟ نحتثي المرطبات مثلا؟ يخرب بيتك والله مكان مريح، يعني بتقعد هيك تمد جريك. اوه اوه هذا jet ski تبع، مش jet ski، تبع الثلج. هذا الاختراع عندي صورة لبشار وهو قاعد على هذا الاختراع، هو قاعد بسوق هو أسمى، ففرجيكم إياها إن شاء الله. هذا لاند كروزر أكيد مصفح، مصفح كله ضد رصاص. تعال تعال والله شوف صور من هون، كله هذا مصفح سمك الزجاج طبعا على الفاضي ولا إشي. هذا مصفح ابو عمير، ال body كمان صح؟ كله مصفح. يخرب بيته ما قتله. حلو، هذا اموال الشعب كلها. شوف اودي، بي ام، لامبورجيني. انا بالمناسبة هاي مش سيارة احلامي، يعني واحدة من السيارات اللي بحبها، تجيب اللامبورجيني. اسمع بالله عليك، حاول جيب لي المفتاح تبعها، بس اخذ المفتاح ما هو معنا هذا. بدي اخذ لفة بالقصر. اخذين مفاتيحهم. طب اشغل باللي فيه هيك، بلا باريز كمان اكسر. لا هاي مش مصفحة، مش مصفحة هاي. الجنط، هذا الجنط لو باعه ببني 4 فلل فيه. وصينا على كل مفاتيح. وص. تسلا.